اليوم غادي نضربوا دوره شرفيه في مدينة وزان اخوتي. انا واحد الدرع يصوني اخوتي. يلا بسم الله، يلا نبداو. عطا يلا. اما كاين هيتو هذا اخوتي، شوف هذا اخوتي كان معصرة الزيتون شحال هادي، جابوهم ناس مهجورة اخوتي. دابا الا جبنا بالنسناس هنايا يلقى شي حاجة ما كايناش في الخيال اخوتي. شوفوا نطلو شوية، زيد زيد. هانتوما اخوتي عامرة، شوف شحال هادي اخوتي عبر العوام، شحال هادي اخوتي هنايا وهي شحال هادي كانوا فيها المعصرة. دابا مع الجهاز بزاف. دابا الا فتحنا هاد الباب اخوتي شنو نلقاو؟ نلقاو شي تمساح، شي تمساح هو انسان، ما نعرفو هادشي. اخوتي هادشي صعيب، هادشي علينا شي معنى عيب الناس اخوتي مزبط يضربنا غير المجاوز. الباب ما كتفتحش يا اخوتي، هاك الباب ما كتفتحش. من داخل، من داخل، من الفوق، من الفوق. ماشي اخوتي بحال اللي كتبان، والله عازم كتبان بحال شي خيال اخوتي، تما كيبان بحال شي خيال شي حاجة اخوتي. يلا نكملوا معاهم الطريق. زيد زيد زيد، بسم الله بسم الله، توكلنا على الله. يلا انا وهذا اخوتي حاشاكم، هذا كان واحد طواليت هنايا وكانوا كيغسلوا فيه داكشي ديال الحواله داكشي. المهم هاي دوره كيغسلوها هنايا. دابا ولات عامرة بالحجر اخوتي، ها هو من داخل اخوتي. وهذاك راه هو اخوتي كان قهوة، كان قهوة. دابا الحجر ولا مزال راهي عليها وزن ارض بلادي اخوتي. زيد نوريهم شي حاجة. ما اخوتي داكشي شي حاجة واعرة. وفوطوها هادي باينة، شوف باينة كيلعبوا فيها لعبه الزومبي هنايا. والله ربي ربي مسخط مسخط. بنت لي شي حاجة هنايا مسخط، والله تبانت لي شي حاجة هنايا. هادي والله تتكون فيها شي حاجة، انا والله تتكون فيها شي حاجة، بنت فيها شي حاجة. والله حتى شي كاينه فيها شي حاجة، ياك ياك والله حتى كاين شي لعيب، والله حتى كاين شي حاجة بحال شي ظلام. انت اخوتي هاد البلاصة اخويا بالنسبة بالنسنس، خويا بالنسنس هاد البلاصة راه فيها شي حاجة. اجي الليلة مدينة وزان تحت المعصره دي في طريق الرباط. اجي هنايا تدخل هنا شي حاجة كاينه، خصنا نستكشفوها بحال شي حاجة كطلع وكتدخل، خاصها من.